سعاد قالت لك هالحكي؟ تفه عليها وعلى اصلها. ايش مفكرتك جاية من الشارع ومالك ظهر يحميكي؟ إيه لا، تفيق على حالها وتعرف مين مناسبين. ولك انت لطفيه بنتها لفريال خانم ست الحارة وبنت اخوها للزعيم ابو صالح. ايه لا بقي شلابه قال لا مثلهم ولا بيشبهوهم ولا لهم بالزي معنا. امسحي دموعك تقبريني، امسحي دموعك، انا بعرف شغلي معها. اذا ما بمسح لك الارض فيها مسح ما بكون انا فريال خانم. إلهي يبعت لك 12 سوا، نار وبارود وهوا وصياح ونياح وغز رماح وعمى وفالج وكرساح وفقر ودين وغضب الوالدين، يا مقطعة العينتين يا سعاد يا بنت حوا يا عقربي.